बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब मिलकर एक बार दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन अनिल इनायति कंज़िल हिदायह इमाम الحضرة أمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أسفى الأسفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين وإمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك الأجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.